السلام عليكم. السلام خوتي، كي دايرين؟ صدفة زوينة هادي، تلاقيت مع واحد السيد عزيز عليكم وخويا وعزيز عليكم. شكون هو؟ شد اخويا بن عاشر، شد اخويا بن عاشر. معكم بن عاشر، غبر عليكم ولكن راه بحكم الظروف العمل وانا ما حفرناش عليها، راه ما نعيشوش في هذه الارض. هذا هو الواقع ديال هاد الحياة. البلاد زوينة وملكنا زوين واللي يطول لنا في عمره، ومازال غادي نديروا شي جلسه ان شاء الله، ومازال عندنا ما يتقال ان شاء الله، مازال عندنا ما نقولوا لكم وما نعاودوا لكم الازمات اللي دوزنا داخل السجون. ولكن اخويا بن عاشر، دابا مني وليتي لا دابا الحمد لله. كيفاش حسيتي؟ قول لي كيفاش حسيتي؟ تنحس ملي بديت دابا في الحلال تنحس براسي دابا انسان، كنت جبان دابا وليت انسان. تنقول الواقع يعني. كنت جبان؟ كنت جبان. ياك؟ كنت الحلال ما كاينش بحالو. ولكن خايب العاشر اللي فات مات دابا الحمد لله. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. زيد هضر ما نشبعوش من اللهم لك الحمد، الحمد لله وتنشكروه، عايشين ما خاصناش وما عندناش، وتنسلم على الناس اللي تيسولوا فيا بزاف. وكيف ما قلت لكم مازال غنديروا شي جلسه ان شاء الله، وغادي نهضروا مزيان وغنعاودوا لكم على شي قصص عاد تيطيحوا في الراس عاوتاني. خويا العزيز الله يكبر بك، وسمحوا لي وخالد راه ما هو راه يقول لكم شنو كاين. خدام مسكين بن عاشر، والله الا خدام وحق لا اله الا الله، ما تنساليش من الصباح حتى ل 11 الليل تنسالي. هادشي اللي حتى شي نهار يكون ما خدامش ان شاء الله، وانا معاكم وديك الساعة نديروا شي live، واللي بغى يسول شي سؤال بن عاشر راه خويا ونحاول مشكل. ومبروك الزيادة لخالد. هادشي اللي نقول لكم، تهلاو ليا في راسكم. يلا احترامات، نبغيكم. الله يسهل.